SCP-001 أو ملاك حارس البوابة، كيان بحجم وقوة جبارة، هز معاه واحد السيف بنفس القوة ديال الشمس لدرجة مستحيل تشدو ولا تقرب منه ولا حتى دير عليه تجارب، حيتاش أي تجربة كدار عليه كتكون النتيجة ديالها كارثة بمعنى الكلمة. وبعض الكوارث اللي وقعوا في الأرض كانوا الضحايا ديالها ملايين البشر. في هذه الحلقة غادي نتعرفوا على كاع التفاصيل اللي متعلقة SCP-001 ونتعرفوا على شنو الفرق بين هذا الكائن والكائنات الأخرى اللي في المنظمة. طبعا هي السمية ديالو SCP-001 كتعني هو أول مخلوق بان في المنظمة، وأصلا كان هو السبب في إنشاء منظمة SCP من الأول. كيفاش بان وفين كاين حتى واحد ما قدر يعرف بالضبط، لان المنظمه ما عطاتش كاع التفاصيل على هذا الكيان. لحقاش الا تمشوا الناس عرفوا في كاين هذا الكائن، في هذه الحاله غادي يكون العالم كامل في خطر. ولكن اللي معروف انه كاين ما بين نهر دجله ونهر الفرات واقف قدام واحد البوابه كبيره، ومستحيل شي واحد يقرب منه ولا يقرب من البوابه اللي كيحرسها. SCP-001 هو كائن ضخم، الهيئه ديالو على شكل جسم انسان، طول ديالو 380 متر وكاين في السماء على ارتفاع 200 متر. في العاده هاد SCP عنده 4 ديال الاجنحه، الاغلبيه منهم عباره على لهب خارجين من يدو ورجليه وحتى ظهره، وديما هز في يديه واحد السيف اللي كبير. هاد السيف الدرجه ديال الحراره نتاعو اكثر من درجه الحراره ديال الشمس، وبالرغم من الحراره اللي فيه الا انه ما كيأثرش على المحيط اللي كنعيشوا فيه حنايا، على حسب ما كتقول المنظمه بانهم كيراقبوا شي ناس على بعد 10 كيلومتر بالتلسكوب، وهذه كتعتبر المسافه الامنه باش يتجنبوا اي ضرر منه. الموقع ديال هاد SCP ما معروفش عند الموظفين العاديين اللي كاينين في المنظمه، معروفين عندك المدراء والرؤساء، وايضا حتى واحد المجموعه ثانيه كيعتنقوا الديانات الابراهيميه، والديانه الابراهيميه هي الاسلام والمسيحيه واليهوديه. هاد المجموعه كتكون المهمه ديالهم الا لاحظوا اي نشاط غير طبيعي في SCP-001 خاصهم ضروري يبلغوا الاداره المركزيه ديال المنظمه باش ياخذوا الاحتياطات ديالهم اللازمه ويتم اطلاق حاله الطوارئ القصوى، حيت النشاط ديال SCP-001 كتعني عافيه غادي تسبب في دمار العالم. وفي هذا الوضع غادي يكونوا الاحتياطات الوحيده عباره على ماء مرقي من رجل دين وتسبيح وصليب وقران وانجيل وكاع رموز الديانات الابراهيميه، يعني زعما نفس الاحتياطات كديرهم الا بان لك شي جن. وفي التقارير ديال المنظمه كيبقاو يلمحوا بان SCP-001 كيتعتبر من كبار الملائكه المكلفين بحراسه الجنه. انا صراحه ما بغيتش نتعمق لكم في هذه النقطه حيت كيسيئوا بالدين الاسلامي. SCP-001 واقف في بلاصتو هذه سنين طويله، واقف وشاد السيف ديالو وكيشوف لتحت في الارض. كيقولوا بانه بحال كيدعي ولا كيصلي ولا كيتسنى شي حاجه. اي كائن كيف ما كان، سواء كان انسان او حيوان او جماد، بمجرد ما كيقرب من SCP-001 وكيفوت كيلومتر واحد كيتم الاباده ديالو عن طريق السيف اللي ديما هزو، وبقوه الحراره اللي كاينه في داك السيف كتبخر اي حاجه. هنايا غادي تسائل مع راساتك وغادي تقول لي منين جبتي هاد المعلومات كاملين؟ فخليني نعرفك على التجارب اللي داروها على هذا الكائن. التجربه الاولى، المنظمه جمعت واحد الفريق خاص وقرروا لاول مره يقربوا من SCP-001، ولكن الحاجه الغريبه بمجرد ما قربوا ليه بواحد كيلومتر لا اراديا كاملين رجعوا بحالتهم للور. من موراها وصلتهم اوامر صارمه من المنظمه، قالوا ليهم خاصكم ضروري تمشيو تقربوا ليه، ولكن مع قربوا ليه بمسافه 2 كيلومتر كلهم تبخروا في بلاصتهم. من يحققوا في الامر اكتشفوا بان السيف فيه واحد الطاقه اللي مدمره اكثر من قنبله هيروشيما. في التجربه الثانيه قررت المنظمه تصيفط ليه طائره الدرون باش يتمكنوا يصوروه بشكل قريب، ولكن بمجرد ما قربت منه بمسافه 1 كيلومتر الدرون تفرقعت في البلاصه. التجربه الثالثه، هنا المنظمه قررت باش تصيفط اكثر من 100 درون، وقالوا ضروري وحده منهم غادي تنجح وغادي تقرب ليه وتصور لنا الشكل ديالو الحقيقي. وفعلا كاع الطائرات قربوا منه وفاتوا مسافه الكيلومتر، ولكن بمجرد ما قربوا لهذا الكيان بمسافه 500 متر تفرقعوا كاع الطائرات في دقه واحده. التجربه الرابعه كانت غريبه نوعا ما، المنظمه قررت باش تضربوا ب3 ديال الصواريخ من الموقع اللي تابع المنظمه على بعد 15 كيلومتر، وفعلا تم اطلاق الصواريخ على SCP-001. ولكن هنا كانت المفاجاه، SCP ضرب كاع الصواريخ بالسيف اللي عنده ووجه ضربه قويه للموقع اللي تم الاطلاق فيه الصواريخ وقتلت كاع الاشخاص اللي كانوا في الموقع.
التجربة الخامسة كانت أخطر تجربة فكروا فيها. التجربة كانت عبارة على إطلاق صواريخ نووية عابرة للقارات. فعلا تم إطلاق الصواريخ النووية من غواصة نووية في المحيط الهندي، وكيقولوا أن النتيجة كانت كارثة ديال التسونامي. فهاد التسونامي اللي وقع في 26 ديسمبر في عام 2004 ماتوا فيها 300 ألف شخص. هنايا المنظمة شافت هاد الكائن بأنه لا يقهر، قررت أنها توقف كاع التجارب عليه، وصنفت هاد الكائن هو أخطر مخلوق كاين في المنظمة. الفرق بين هاد الكائن والكائنات الاخرى ديال الاي سي بي هو ان الكائنات الاخرى تقدر تهجم عليك بلا حتى شي سبب، اما الاي سي بي 001 الا تمشيتي قربتي ليه راه غادي ياذيك، ولا ما قربتيش ليه راه ما عمرو غادي ياذيك. المنظمه كانت دوات على تفاصيل وحده اخرى على هاد الكائن، ولكن انا صراحه ما بغيتش ندوي عليه حيت فيه اساءه للدين الاسلامي، وحنا كاملين كنعرفوا اصلا هاد المنظمه ديال الاي سي بي راه غير خياليه ماشي حقيقيه. ولكن الوصف والاحداث ديال هاد المنظمه ديال الاي سي بي كتخلي الواحد يبغي يسمع ليها ويعيش داك الاحداث ديالها. وهنا تقريبا نكون عاودت لكم كاع التفاصيل اللي متعلقه بالاي سي بي 001. الا لقيت تفاعل كبير على هاد الفيديو غادي نحاول نبقى نحط لكم كاع القصص اللي متعلقه بالاي سي بي والمخلوقات ديالها. والاخوان والاخوات بلا ما نطول عليكم، كان معكم ايوب، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. بيس.